Allô, salam alaikum. ايوا نعاودو نديرو هذا لا دوزيام فيديو aujourd'hui من مونريال، من لاشين ديالي نافذة جديدة. لاشين اللي جديدة مي لو نون سي نافذة فناتر. كيجي شوازي هاد لو كوان هذا من هاد لا فناتر هذا، نشوفو لا سيركيلاسيون ديال هاد لا رو جون طالون. ايوا حنا بغيت نقول لكم غادي نرجعو الموضوع ديال كوفيد 19 كورونا فيروس اللي في المغرب قالوا دابا وصلت تقريبا شي 61 كا. ايوا قلبنا معاكم، كنفكروا فيكم وكنقولوا دائما الناس عاوتاني اللي كيساهموا راه غيشهد عليهم التاريخ، فهمتي؟ التاريخ في الدنيا والدين، لان مساعده وكل شيء محتاج. وخليو دوك الحسابات وداك، فهمتوا؟ دوك لي كونفلي والمخاصمات ولا دوك لي ريغلومون كونت خليهم مع باغ، لان بحال دابا فين كيبان كنقولوا زعما الصديق ولا العدو، لان بنادم فاش كيوقف معك في الشده وكيساهم بالاموال وكيعاون. ولا نهضروا حتى كاع على الحكومه ولا الوزاره ولا رجال الشرطه ولا اي واحد، اي مسؤول كينوض وكيتعاون وكيبداو يغوتوا في الشوارع دي اجيو بهذوك لي بارلور، دخلوا سيدي حيدوا، راه حنا خايفين عليكم. هادشي راه يحسب له الف حساب. زعما راه شنقول لك، راه برافو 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 شابو. هادشي اللي بغيت نقول لكم. ما قلت لكم لا داعي دابا الحسابات ولا ندور هذا راه فايت هذاك داير فتيدير، ولكن انسان كيقدر دائما يعوض على الاخطاء ديالو هذه. ولكن كيف ما نقول لك، ما كنبغيش نسميو داك الشيء لا سياسيين، لا فهمتي، لا مسؤولين، لا في البرلمان، لا اطباء، لا فهمتي، كل شيء معلمين، اساتذه، واسمح لي الا نسيت كل شيء، المواطنين تا هما الناس كيتعاونوا مع بعضياتهم، الجيران، كل شيء انت خاص. وعاود ثاني بغيت نرجع لكم لهاد هاد القضيه ديال الايبولا ديال 2014 فاش المغرب ما بقاش بغى ينظم كاس افريقيا. راه زعما راش نقول لك، راه كتبان لك هنا الهيبه ديال الدوله ولا بيرسوناليتي ديال الدوله وحتى القوه ديال الدوله، وفهمتي، و ايزون اونتيسيبي لي شوز. المهم انا حيت درت شي دي بتيت ريشيرش وبغيت نهضر لكم على هاد لي ديمارش ديال لا بريفونسيون في توت لي دومين، فهمتي؟ فهادشي ديال لا سونتي ولا في الخدمه ولا في اي حاجه كانت، فهمتي؟ وبالاخص في هادشي ديال لا سونتي، فهمتي؟ سي لا برو اكتيفيتي، فهمتي؟ ديال لي شوز، سي اونتيسيبي لي شوز، فهمتي؟ الانسان يكون انتيسيبي هاد لي دونجي ولا هاد التخربيق هذا ولا هاد الاوبئه ولا هاد الامراض لي مالادي وداكشي. وفي المغرب كان سباق لهاد القضيه هادي، زعما السياده ديالو، زعما السياده اش نقول لك، تحترم. كما قلت لكم حنا قلبنا معكم نقول لك، لان ايبولا فهمتي هذيك كون ابيل، كاين هاد لي ديمارش كون ابيل سا لا ديمارش de la prévention. Ou la démarche de la prévention, ça se constitue de trois options, là, trois choses, trois choix. L'oula هي éliminer le danger à la source. والمغرب هادشي اللي كان دار، الى éliminer le danger à la source. شنو هو لا سورس؟ هو لافريك. مثلا كان ايبولا ديك الساعه كان ما عرفتش من دوله، كان الله يستر في الجزائر ولا ما عرفتش فين كان، ولا رواندا ولا شي حاجه، ما بغاش الناس يجيو ويخليو لنا هذاك المشكل فاش، لان كيكلف اموال يصدر الى الفيروس جا. راك شفتوا دابا الناس دابا وحلوا ما باقي ما لقاوش لي لونتي فيروس ديالو باش يوقفوا داكشي سو بروباج فريمون دون فاسون تري رابيد، فهمتي؟ الارمونت. واش نقول لكم داكشي علاش ومزيان على سورس ا ديستانس. من بعد قال لك سيدي المشكل غيجينا ملي عارفين لا سورس ديالو، نقطعوه من لا سورس من تما بلا ما يسد لا مطارات، اللي يسد لا فهمتي، لا الحدود، فهمتي، لي فرونتيير ماريتيم ولا ايغيان ولا غوتيير ولا شي حاجه، ما يسد والو. شده على سورس من تما عارفين منين جاي، صافي مخلاوها التوانسه الباب اللي يجيك منه الريح سدوها استريح، صافي من تما سدهم وقال لهم بسلامه، ما عندنا ما نديروا هاد كاس افريقيا اللي غيجيو الناس يجيبوا لنا لي مالادي وهادي. وكان عنده حق، هادشي كان عنده حق، لان التاريخ غيشهد ليه في هاد القضيه. وبالنسبه لغيش حتى المسؤولين وكل شيء، يعني الناس المسؤولين الكبار في المغرب. ودابا ثاني نرجعوا لهاد الاليميناسيون ديال دابا هنا في المغرب تعطل كما قلت لكم 2 سيمين، تعطل بزاف. ولكن واخا هكاك خاد، ولكن صعيب فاش كيدخل كي الانستول البلاد صافي كيبروباجا. لان شفتوا لي زيتود اللي دار دابا، قال لك لو فيروس ديال كورونا il peut survivre pendant 4 heures 3 heures à 4 heures فلاغ، غير فلاغ، صافي اللي داز وشم من هذيك البلاصه شي واحد عطس مشى فيها. وعاوتاني سيرفي بلو لونطون في البلاستيك. البلاستيك il peut survivre longtemps، وعادي peut survivre de 3-4 heures عاوتاني. ولا هذاك في الكارطون، مو كاع لي سيرفاس، كاع لي سيرفاس الله يسر صعاب فهمتي. خاص الانسان يتبروتيجا بزاف.
وبالنسبة لكم قلت لكم لا comment dire, la procédure de prévention ou la mesure de prévention il y a le danger à la source déjà حنا دابا يلاه درناها وقفوا لي فهمتي لي فرونتيير وقفوا لي كومباني ايريان يدخلوا صافي البارح سدوا الكركارات داك فهمتي اش كيقول ليه سدوا داك الحدود مع موريتانيا الكركارات لان موريتانيا حتى هي ولا فيها حات مع الفيروس داكشي دوزيام بريفونسيون هي mettre en place après limiter le danger ou éliminer le danger à la source, c'est mettre en place un moyen de protection collectif. زعما واحد الاحتياط ولا الوقايه جماعيه اللي هي اشنا هي وهي هذه القضيه اللي كيقول لكم دخلوا لديوركم. اوكي éliminer le danger à la source هي كتسد لي فرونتيير وكل شيء وما كتخليش الناس يبقاو يجيبوا باش يجيبوا لك هذاك الفيروس، ولكن ملي دخل كندير واحد موان دو بروتيكسيون كوليكتيف اللي هو خص الناس ما يبقاوش يتجمعوا لي ديستانس. بنادم في الطوبيس كان كيهز 50 ولا يهز 20، الناس يولي ديما دايرين لي ديستانس. الجماعات بنادم ما يبقى يتسوق، يفضلوا لا ليفريزون ميم القهوات مثلا هنايا المغرب تسدوا احسن كاع مزيانه. هنايا خلاو لي ماكدونالد مثلا والقهاوي داكشي خلاوهم الناس يقدر يجي ياخذ قهوه ولا ماكله ويمشي بحاله ما يجلسش صافي تسدوا الكراسه بنادم ما يجلسش ما يتزاحمش. بنادم ديما عاطي اتساع وبنادم عاوتاني لي زوبيطو ولا لي زوبيطو كتمشي كيسولك قبل ما تدخل كيقول لك اي واحد داير لي في السيكوريتي كيقول لك واش كنتي مسافر هادي شي 12 يوم هادي ولا 15 يوم كتقول ليه لا. كيقول لك واش كدك حوب كدك شي مشكل كتقول ليه لا. كيقول لك ديزانفيكتي يديك غسلهم مزيان داكشي عاد تدخل للسبيطار لوبيطال. فهمتي زعما هادشي واخدينو. كنعاود لكم زعما انا عايش هنا وكنقول لكم في مونريال ما عليناش. هضرنا على هاد البروتيكسيون كوليكتيف موان دو بروتيكسيون كوليكتيف كما قلت لكم اما بنادم ولا بنادم يدخل للدار ممنوع التجمعات، حبسوا الجوامع، ما تمشيوش تصليو ما تمشيوش تسوقوا، تمشيو للسوبر مارشي تا هو خص بنادم يحضي راسو فين غيحط يديه يدير لي كون لا بدا يدير الماسك فهمتي. وعاد الا سي با بوسيبل كيديروا mettre en disponibilité un moyen de protection individuelle dans les trois élimination du danger à la source, mettre en place ou là une disposition moyen de protection collectif ou un moyen ou mettre à la disposition des citoyens un moyen de protection individuelle. Moyen de protection individuelle اللي هو ما يمكنش تعطيو كاع لي زانديفيدو هذاك مثلا لا كومبينيزون فهمتي هذيك ايزولونت ما يمكنش تعطيوها ليهم. هذوك ياخذوها الناس مثلا اللي كيديزانفيكتي ولا الطباء ولا لي زانفيرمي ولا لي بومبي ولا هادي فهمتي. ما يمكنش تعطيها لهم، ولكن او موان لو موان هو تعطي الانسان يكون متوفر على ليغات او ماسك فهمتي. هادو الوالب وفين ما دخل بنادم الانسان ربما فين ما يدخل الانسان شي سوبر مارشي نامبورت كيل سورفاس يكونوا لي ديزانفيكتون فهمتي. تحط بنادم يديزانفيكتي يغسل يديه بحال في لي زوبيطو. هذه مهمه كثيره بزاف. واش نقول لكم الله يحفظ كل المغاربه. وكما قلت لكم خليو ديك المساله دابا ديال الضحك، لان الناس مازال كيستهزئوا بالقضيه كيديروا فيديوهات كيضحكوا على هذا المسؤول كاع هذا المسؤول هذه ضحكات هذه فهمتي. ولكن راه المساله راه خطيره بزاف. عرفتي في العالم كما قلت لكم، عرفتي في ايطالي في لي زيتازوني نيت دابا في كوريا الشماليه في ايران في ايطالي الاسبان هاو المغرب مشات لافريك دابا بروميي كا قالك في غواتيمالا عاوتاني جنوب امريكا وصلت لجنوب امريكا. زعما راه كاين مشكل. وعلاش يعني الصينيين لي شينوا علاش هذاك لان يسون فريمون موتيفي وفهمتي والو عندهم الصرامه في القانون. الناس كتسمع واعيين بالاخص الوعي لا كونسيونس. فهمت كتقول لي ما ديرش هاد ما ديرش عارفه علاش خاص البرامج كتقولوا للناس جلسوا في ديوركم خاصهم يجلسوا في ديورهم، ولكن برامج ديال التوعيه علاش هاد الفيروس اش كيدير. المهم الا عجباتكم سيدي هاد لا فيديو نوبلي با بارطاجيو بزاف لان غتنفع الجميع، وتابوناو في لاشين ديالي وركوا على الجرس باش يوصل لكم ديما الجديد. لو نون لاشين ديال يوتيوب سي نافذه من مونريال. والسلام عليكم.